السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا. ان شاء الله دائما تكونوا في احسن حال وانتم كتشاهدوا هاد الفيديوهات اللي كنصور لكم. اليوم البنات كيف ما كتلاحظوا غادي ندير معكم هاد الخدمة هذه كيف ما كتشوفوا معايا، كوزات صغار على هاد الشكل هذا. جاتني تحت الطلب، ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش كتخدم. انا déjà بديت البنات، كنت صورت واحد الفيديو وصافي تمسح ليا. غادي نشرح لكم البنات الفيديو ان شاء الله، نكمل معكم كما غنشرح لكم كما غنخدم هنايا، كتبقى غادا بنفس الطريقة. نبداو بالصلاة على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. هنا البنات البديه ديال الهبطه ديال تحت ال V كما كتعرفوا، كديروا القياس اللي بغيتو نتوما. وهنايا كتبداو العوينة الاولى وكتبقاو غاديين فحال الا غتخدموا الكوزه عادية البنات، كيف ما مولفه كنخدم معكم في الفيديوهات السابقة. هنا درت 1 2 3 4 5. هاد الكوزات كل وحده غتجي فيها 5. مشيتو ب4 غتبقاو غاديين ب4، مشيتو ب6 كذلك غتبقاو غاديين ب6، وانتوما القياس اللي درتو كتبقاو غاديين به باش ما تزادش لكم كوزه تجي صغيرة وحده كبيرة. كما كتشوفوا انايا هنايا مشيت ب5. ملي كنوصل هنايا 5 كنفتح وحده اخرى هنايا وكنبقى غاده مكملة كما كتشوفوا، غاده مكملة، كنسد وحده ونفتح وحده كما كتلاحظوا معايا. ان شاء الله تكون واضحة الطريقة وكنظن سهلة، وغادي نكمل معكم هنايا. نبداو على بركة الله. هانتوما البنات هنايا غادي نسد هادي وغنفتح وحده اخرى هنايا. هنايا الخيط دايرة على 3، ممكن تخدموا على 2. هانتوما فين ما كتسدي وحده بهاد الوحيدة اللي كتكون هنايا كونوا غاديين بجوج، ثم كنسدو بوحده وكنفتحوا 2 اخرين. هانتوما فتحت وحده هنا وحده هنايا. صافي وكنتمو غاديين الخدمة ديالنا عادية. سمحوا لي البنات هذا الخيط تخبل ليا كنت خدامه به déjà، لكن غنكملوا به ماشي مشكل. كنبقاو غاديين بنفس الطريقة. كذلك هاد الكوزه هذه هي سديناها هنا وغادي نفتحوا وحده اخرى حداها فوق منها. الطريقة اللي كنفتحو كنديرو وحده من هنا وحده من هنا، هذه كتحدد لينا الكوزه الثانية كما كتلاحظوا معايا. هانتوما ان شاء الله يكون واضح la vidéo والطريقة تكون مبسطة. انا تعمدت نعاود نصور la vidéo باش هكا البنات اللي كيبغيو يشوفوا الخدمة بديه وعاد تشرحي ليهم كتجيهم اسهل، احسن ما تشرحي وانت باقا يلا كتبداي، وكل وحده الطريقة ديالها في الفهم طبعا. صافي وكنضربوا في الثوب ونرجعوا. كنرجعوا الرند ديالنا عادية، دائرة الوسط، دائرة الفوق، والخيط الابره الوسط. هانتوما كيف ما مولفين كتخدموا. هنا كنعمروا هاد العوينة اللي درنا بجوج غرزات، وهاد الثانية كذلك بجوج غرزات. نحاولوا على نفس القياس كما قلت لكم، غادا ب5 كنبقى غادا ب5، وكنتو مشيتو بكثار كيبقى لكم ثاني الاختيار شحال غتخدموا. ممكن ديروها 7، ممكن 8 على حسب كوزات شحال خصكم يجيو. وهكا خاصني نقطع هذا الخيط باش نبدا معكم خيط جديد، ولكن بغيت نوصلو حتى للثوب باش هكا ما يجينيش عيب بالوسط. كنعمرو هاد العوينات اللي حلينا، ملي غنكون راجعه عاوتاني غنفتح العوينات وانا غاده. كنظن الطريقة واضحة. صافي البنات كنرجعوا بنفس الطريقة، كنضربوا في الثوب وكناخذوا هاد العوينة هادي، هادو اللي بقاو لينا هنايا شيطين، يجيو بحال هاد الشكل هذا، هاد المثلث هذا ان شاء الله يكون باين. هادو هنايا كيبقاو ما فيهمش العوينات هنا، وكنزيدو نفتحوا ثاني عوينه واحدة اخرى هنا. هذه الوسط كنخدموها غرزه عادية باش نبقاو محافظين على الشكل ديال الكوزات الصغار، وكنفتحوا عوينه واحدة اخرى هنا. ها هي الكوزه قربت تسد، غنفتحوا اولا غنسدوا هذه، نفتحوا عوينه هنا باش كتسد لينا هذه، وهذه كتفتح. ان شاء الله تكون الطريقة واضحة. هنايا هذه كنخدموها عادية، هنا غرزه عادية، وهنا عوينه. هكا كنكونوا كنخدموا جوج في واحد، كنسدوا هاد الكوزه هذه وكنفتحوا وحده فوق منها. هكا وحنا غاديين البنات كيبقى نفس الشكل طالع بنفس الطريقة. ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتفهموه. الا ما فهمتوش شي حاجة البنات ممكن تخليو لي les commentaires، انا غادي نعاود نصور لكم la vidéo، وحتى الا ما فهمتوش الطريقة من البداية نعاود نصايبها معكم، ماشي مشكل. مرحبا والف مرحبا. هكا البنات صافي تنضربوا في الثوب ونرجعو. نسدو هاد العوينات اللي حلينا. هاد الرنده هادي غادي تزوق بواحد الزواق خفيف، وممكن تخليوها بحال هكا. انايا نزولا عند الطلب ديال مولاتها قالت لي بلي نزوقها بواحد بريدات خفافين، مثلا نزوق واحد جوج كوزات، نقز سطر ونزوق ثاني واحد جوج اخرين، يعني غتجي خفيفة. ممكن تخليوها بحال هكا، كتعطي واحد الجمالية من طبع اخر، وكتجي رائعة، كتجي بحال شكل حصيره. هذا قميص ديال الجلابه، ان شاء الله غادي نشارك معكم النتيجة ديال الخدمة كيفاش جات، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم.